السلام عليكم، مرحبا بكم كبار وصغار، دراري وبنات. اليوم معنا واحد التصريح ديال بنكيران، سمعتوها مزيان، بنكيران، و حتى هو ما فراسوش بلي دار هاد التصريح باش نكونوا واضحين ونسمعوا ليه. قبل ما نسمعوا ليه، اللي فهم شي حاجة يكتبها في التعليق، حيت حنا براسنا ما فاهمينش. هانتوما غتشوفوا. هما الهم المشترك، les dimensions، يعني احجام الاشكال. غير واحد شويه، j'ai été agréablement surpris، تفاجأت مفاجأة سارة جدا. انا j'ai l'impression بلي الحمد لله زعما واحد المرحلة كانت بحال فيها pause، واحد المرحله، فهمتيني ولا؟ لانه c'était une chance de trouver، باش تلقى واحد الطرف ديال اللحم ولا ديال الشحمه بالخصوص، donc بلا c'est pas la peine d'en parler. من ال pôle nord ولا حتى من ال pôle sud تجي واليوتيوب والى اخره، هذا كله c'est une incitation. هادشي دريس en principe زعما تيخصو يوجد بحال هاد الكلمات، يوجدهم ليا، فهمتي؟ c'est une incitation، يعني دفع، تحريك، تحفيز، عندك الحق، تحفيز باش توصل لواحد القناعه. شنو هي هذه القناعه؟ وهي ان هنالك الله سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى، ان هنالك الله، وهذه مزيانه فيه بصراحه. المهم بعدا على الاقل هو كيذكر الله وكيشجع الشباب على الايمان وعلى الاسرة وعلى الزواج. انا مع الزواج، انا نتزوج بمرأة يكون عندها الرئيس ديالها بطبيعة الحال، حيت حنا ما عايشينش في تايلاند. و ندوزو للصورة الثانية اللي عندي هنا، ندوزو للصورة الثانية. هذا هو البرنامج ديال بنكيران. نشوفو البرنامج الثاني. او السلامة السلامة السلامة، هادي ما ندوزهاش، هادي باينة كدير الموضة، باينة كدير الموضة. هادشي علاش واخا انا نسوي، النساء ما خصهمش يقربوا للسياسة. النساء عندهم جوج طرقان، جوج: يا اما طريق ديال دار راجلها، يا اما الطريق ديال الدار الاخرى، دار اب. ما كاينش شي طريق ثالثه، طريق اخرى ما كايناش، الا ال crush ديالي يمكن ليها دير اي حاجه. ولكن زوينة زوينة زوينه. غنديرو التقييم للبرنامج ديالها ونديرو عليها فيديو اخر، غنديرو ليها التقييم مزيان وديك الساعة نهضرو باش ما نحكموش دغيا. ندوزو دابا هاد الصورة، الكينغ، هذا هو الكينغ، هذا ديالنا، هذا خاصو يكمل على العمل ديالو، خاصو يكمل على العمل ديالو. بغينا الرجال تبارك الله في المغرب، و واصل واصل، كمل على العمل ديالك. هذا هو. وصراحة أنا بين هاد البرامج كاملين حرت، ما عرفتش اش من برنامج غنختار، واش نمشي مع هذا البرنامج ولا هذا ولا هذا. كل واحد عنده النقاط الإيجابية ديالو والنقاط السلبية ديالو. المهم من هنا الانتخابات نشوفو.